السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا، وكل عام وانتم بخير إن شاء الله، ويعيدوا علينا وعليكم بالأمن والأمان والسلامة والاطمئنان والازدهار والسلام على كل أنحاء العالم يا رب العالمين. ويحميكم ويحمينا، قولوا آمين. ويرضى علينا ويرضى على والدينا ووالدينكم وعلى أولادنا وذرياتنا، قولوا آمين. فرجعت لكم اليوم بحلقة جديدة أعمل لكم ملخص عن التسائي الشامية، تسية بزيت، تسية بدوي، وتسية بالسمنة. فكتير يعني ظراف وخفاف وسهلين ما بدهم شي. فأنا شو حساوي؟ حلخص لكم إياهم الثلاثة، حط لكم الرابط على كل واحدة منهم حتى تشوفوهم بالتفصيل بالفيديوهات السابقة اللي أنا عملتها. فحنبدأ إن شاء الله على بركة الله. قولوا بسم الله وصلوا على النبي. فحنبدأ بالتسية ببدوي. هي اسمها تسية بدوي، رمضانية مشهورة كتير. هي برمضان دائما لازم تكون على الطاولة، وغير رمضان كمان بتصير سهلة كتير ما بدها شي. مكوناتها بسم الله الرحمن الرحيم: بدكم الخبز المحمص، شايفين حاطينه بصحن ظريف. بدكم الحمصات مغليين ومساوين وجاهزين مع مرقتهم. بدكم البدوة، هي عبارة عن حمص مطحون حاطينه بالخلاط، طحناه بالخلاط وخلطناه مع شوية ثوم وطحينة وشوية مية حمص وشوية ملح، وبتصير هي عبارة عن البدوة. هي بدنا نحطها على وش الخبزات. فشو بنساوي نحن؟ بنسقسق خبزات بمية الحمص أول شي شوي، يعني مو كتير طبعا. بنحط لهم شوية ثوم، بعدين بنخلطهم مع الحمصات يلي بقيانين، وبعدين بنحط على وشهم البدوة، وبنسقيها بعدين بالسمنة مع اللوز وصنوبر، وبنزين عليها، بنحط عليها بعدين رمان وبقدونس. وهي خلاصة تسية بدوة. هلا التسية الثانية العالمية هي تسية بزيت، هي شامية أصلية وفأسة مضمونة، سهلة كتير ما بدها شي. شايفين ما أحلاها الفأسة شلون مثل الحليب. فشلون بدكم هلا الخبزات يكونوا مقطعين، بدكم محمصين بصير، ما بدكم محمصين كمان بصير. تخلطوهم شوية ثوم، وبعدين بتحطوا لهم شوية ملح مع الحمصات المغليين المستويين، شايفين شلون. وبالوقت هاد بنساوي الفأسة يلي هي عبارة عن شوية زيت زيتون نخب تاني، شايفين شلون؟ نخب تاني، مو نخب أول، نخب تاني. تخلطوه مع مرقة الحمص بالخلاط، ودير بالكم كون ايديكم على الغطا تبع الخلاط منيح منيح منيح، لأنه مي سخنة بيجوز الغطا يطلع لا سمح الله ويطرش. وبتحطوا لها شوية توم كمان، لا تنسوا التومات. شايفين شلون؟ تكونوا داقين ملحاته من أول بس لتخلص الفأسة. تكونوا انتم خلطتوا الحمصات مع الخبزات، بعدين حطيتوا الفأسة على وشها، بعدين بتزينوها بكمون، وبتصير هيك أحلى تسية بزيت بفأسة عالمية مضمونة 100%، بلا لا إلي ولا شي. ما شاء الله. قولوا بسم الله وصلوا على النبي. هلا بننتقل على تسية بالسمنة. هي كمان مشهورة كتير، ونسقيها بالسمنة وتطرش هيك طالعة صوت. هي عالمية وفاخرة، طيبة كتير، سهلة كتير. هي كل يوم جمعة لازم تكون موجودة مع التسية بزيت. الله يديم نعمة وقولوا آمين. سهلة كتير كمان ما بدها شي. كمان بدكم الخبزات يكونوا محمصين، أو إذا ما بدكم تحمصوها معليش، بدكم الحمصات جاهزين مسلوقين وجاهزين مع المرق تبعهم. بدكم اللبنات اللي بدنا نساوي نخلطهم مع شوية طحينة وشوية حمض وثوم وملح، شايفين شلون. وجيناها سميكة شوي، بنحط لها شوية مرقة حمص حتى يعني شوية تكون مريئة شوي، مو كتير يعني. طولوا بالكم عليها، مو مريئة كتير، ما بدنا مثل التسية بزيت. شايفين شلون. فشو بنساوي؟ بنخلط الحمصات مع الخبزات، بنحط لهم كمان ثوم إذا بدكم، شايفين شلون، ودرة ملح إذا بتحبوا. بعدين بنحط على وشها اللبنات، الخلطة طبعا اللي خلطناها، شايفين شلون. وبعدين شو بنساوي؟ بنحمي السمنة ونحط فيها صنوبر ولوز. بس تصير جاهزة بنسقيها للتسقية، بنحط السمنة على وش اللبنات والأحلى منها وبسمعوا صوتها، ويا سلام ويا سلام. بعدين بزينوها شوية بابريكا، بشوية بقدونس مفروم تازة، يعني انتم بتحبوا بتحطوا شوية حب رمان،
يعني أنتم بتحبوه، بهالحالة بتصير أحلى تسية بسمنة عالمية وفاخرة. بحط لكم أنا كمان الروابط تبعها على الفيديوهات اللي أنا عاملهم عليها بالتفاصيل، وإن شاء الله تعجبكم الحلقة، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب، ولا تنسوا الاشتراك بقناتنا وتجتمعوا مع أحبابنا وتبعتوا لنا أسئلتكم وتعليقاتكم الحلوة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.